بقلوب راضية بقضاء الله وقدره. النعيم، رجل تضج الأرض وسماء بطيب ذكره، رجل غني عن التعريف. أنعي عمي وحبيبي وأبي وتاج رأسي وقرة عيني. العم أبو العبد هنية ليلتحق بركب المجاهدين والصادقين والميامين، ليلتحق بركب أبناء وبركب هذه الدماء الزكية، الشهيد البطل القائد العظيم الجليل. لا نقول إلا ما يرضي الله. إن العين لا تدمع وإن القلب لا يحزن وإن على فراقك يا أبا العبد يا أبونا لا محزنون. وإنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. المصاب جلل، ولكن عزاؤنا أنها دنيا ثانية، واللقاء إن شاء الله في جنة عرضها السماوات والأرض. الوداع يا قائد الأمة.